قال لك كاين تقرير من مانشستر سيتي بلي عيان ومانيش عارف blessé. انا لو كان جات ليا normalement يحضر malgré يديروا تقرير، بصح كاين طبه تاع l'équipe nationale يجي لهنا هما يديروا التقرير تاعهم يشوفوا عليه. ما نقدرش، انا ما نقدرش نقول لك، انا هو اللي على بالو واش كاين، وبالك عنده contact مع بالماضي، بالك عنده contact مع بالماضي والله اعلم.